اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا। कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا। फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا। हमजा को वाज़े करें। फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا। 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا
متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں پھر سے پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا حمزہ کو واضح کریں پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں پھر سے پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا حمزہ کو واضح کریں پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا
اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا
طيبا وعملا متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ पढ़े. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا. اللهم إني أسألك علما نافعا. कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें. फिर से पढ़ें. اللهم إني أسألك علما نافعا. फिर से. اللهم إني أسألك علما نافعا. हमजा को वाज़े करें. फिर से. اللهم إني أسألك علما نافعا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ पढ़े. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا. اللهم إني أسألك علما نافعا. कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें. फिर से पढ़ें. اللهم إني أسألك علما نافعا. फिर से. اللهم إني أسألك علما نافعا. हमजा को वाज़े करें. फिर से. اللهم إني أسألك علما نافعا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ पढ़े. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا
متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ پڑھیں. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا. اللهم إني أسألك علما نافعا. کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں. پھر سے پڑھیں. اللهم إني أسألك علما نافعا. پھر سے. اللهم إني أسألك علما نافعا. حمزہ کو واضح کریں. پھر سے. اللهم إني أسألك علما نافعا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ پڑھیں. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا. اللهم إني أسألك علما نافعا. کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں. پھر سے پڑھیں. اللهم إني أسألك علما نافعا. پھر سے. اللهم إني أسألك علما نافعا. حمزہ کو واضح کریں. پھر سے. اللهم إني أسألك علما نافعا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ورزقا طيبا وعملا متقبلا. 3 مرتبہ پڑھیں. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا
متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں پھر سے پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا حمزہ کو واضح کریں پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 4 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا کہ جب انی اسألو کا بولتے ہیں تو حمزہ کو تھوڑا واضح کر کے پڑھا کریں پھر سے پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا حمزہ کو واضح کریں پھر سے اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 مرتبہ پڑھیں اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا
اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا कि जब इन्नी अस्अलु का बोलते हैं तो हमजा को थोड़ा वाज़े करके पढ़ा करें। फिर से पढ़ें। اللهم إني أسألك علما نافعا फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا हमजा को वाज़े करें। फिर से اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وعملا متقبلا 3 मरतबा पढ़ें।